هذا السؤال اجانا بالامتحان الشهري للهندسة المعززة بالحاسوب. اول شي شلون احدد النقاط؟ نجي اولا نقطة A وين نباوع بالنسبة للزت A تبتعد 7 قدم، يعني نجي هنا نكتب 7. نجي للإكس شكد بعدها 4 قدم باتجاه الإكس، إذن للإكس نكتب 4. نجي للواي شقد ارتفاعها 9 قدم، نجي نكتب 9. نجي للنقطة بي تبتعد عن زد 4 قدم، نكتب هنا 4. نجي للإكس بي تبتعد 7 قدم، نكتب هنا 7، ونفس الارتفاع 9 قدم. لا تنسى هنا اكس واي زد اكس واي زد. نجي للسي، السي على ارتفاع 9 قدم، يعني الواي 9. الزد شقد؟ باوع هذا الخط النازل 7 زد. نجي للإكس سي هذا نازل 7، يعني 7 إكس. هسه نجي للدي، الدي هي ارتفاعها بالقاع، يعني شقد؟ الواي 0. نجي للإكس شقد بعد عن إكس؟ على الإكس فيت، يعني الإكس شقد؟ 0. تجي للزد تبتعد عن الزد شقد؟ 9، يعني 9. نجي للإي، الإي صايرة على الزد فيت، يعني الزد 0. نجي للواي هي ارتفاعها 0، بالنسبة للواي 0. نجي للإكس شقد تبعد عن الإكس؟ هذا اللاين قلنا 9 قدم، يعني هنا نكتب 9 بالإكس. نجي للإف، هاي شقد تبعد عن الإكس؟ تبعد 9 قدم. شقد تبعد عن الزد؟ 9 قدم. وشقد تبعد عن الواي؟ 0، لأن ماكو ارتفاع، هنا 0. هسه ها صار عندنا إحداثيات مال الرسم كاملة. هسه نجي للسولد وورك ونرسمه. أول شي نختار بارت، حدد الوحدات IPS edit IPS 4. اوكي 4 نقاط ورا الفارزة. نجي هسه نحدد النقاط، سكتش 3D سكتش. نجي النقطة الأولى وين ما كان، نجي ال AX 4 قدم، لا تنسى تكتب FT. يجي الواي 9 قدم، والزد 7 قدم. اقول له اوكي، اشوف انها هاي. نقطة ثانية مال التعيين، نجي بي اول شي 7 قدم، 9 قدم، 7 لا 4 قدم. نقول له اوكي. نجي النقطة اللي وراها، سي 7 اول شي قدم، دور 9 قدم، دور 7 قدم، صح. النقطة اللي وراها اللي هي دي 0 قدم، 0 قدم، 9 قدم، اوكي. النقطة اللي وراها الإي 9 قدم، 0 0
اوكي. النقطة اللي وراها 9 قدم 0 9 قدم. اوكي. ما كتبنا قدم. شوف هنا مشكلة صارت، هسه صار صح. اوكي. هسه نجيب لاين، عندك A B C مو رجوع، عندك A E B A E B، عندك A F B A F B، عندك D A F أو بس D A، ما غلطنا. رجوع لاين، عندك منا لهنا، صار عندي الرسم كامل. اوكي. بعد في عندنا هذا، خلصنا من الرسم. هسه ايش نسوي؟ هسه نريد ويلدمنت بروفايل. قاعد يقول لك دايمتر 1 انش والوي ستيل بايب. فايش نسوي هنا هسه؟ نقول له نيو بارت، فرونت بلين، دائرة، سمارت دايمنشن، دايمتر 1 انش. لا تنسى تكتب انش، من الان ما حددت الوحدات، فخلي اكتب انش. اوكي. صح. دوس سكتش، حفظ، سيف از، نختار لب فيت بارت، سميها اللي عجبك، جي سيف. هسه نغادر هذا، خلي بس هذا، نطلع منه. عندنا وينه؟ جي هذا بس بي سي لوكال سي بروجرام فايلز. نجي سوليد ورك، انا مثبته مرتين فراح اروح سوليد ورك 2، لانج انجلش ويلدمن بروفايلز. احنا اشتغلنا انج، هذا هنا، هذا ملفان لازم نسوي فولدر، انا مسميه حيدر. نجيب الرسم اللي سويناه، continue. صار عندنا هنا جي. نرجع سوليد ورك، هسه نقول له نطلع اول شي من الرسم، insert wieldment structural member ISO انج حيدر الفولدر، واللي سويناه جي جروب. هسه ما تقدر دوس هذا وهذا وهذا وهذا. بعد ما ادري ادوس ما يخالف، قل له نيو جروب، هذا وهذا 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 ما يصير، ما يخالف، قل له نيو جروب وطي بس هذا. ما عندك اي شي لان هو دايمتر دائري. صح. لا هنا عندنا مشكلة غلط، تغيرت. حيدر جي اوكي تصححت، هاي حركت الماوس فتغيرت واحدة. اوكي هسه ما عندنا مشاكل. هسه شو نسوي؟ نقول له simulation new study static. اوكي دوس هنا cut list، كليك ايمن delete يس. عم تطلع كلين قبالي. عندنا هنا هو شي يقول alloy solid pipe. احنا هذا الموضوع عندنا ترس،
هو منطيني اياه شنو بيم، احددهن كلهن. كليك ايمن edit definition truss. اوكي هسه تعدلت كلها. هسه شو اقول له؟ apply material. هسه هو يريد alloy steel. احنا نشتغل بال IPS alloy steel apply close. هسه المادة joint group دبل كليك calculate صح. اوكي يقول joint DFF قصده DFE are fixed. نجي fixed advisor fixed geometry. fixed geometry ندوس عليها، ندوس على هذا ونختار هاي النقطة وهاي وهاي. هنا صار عندي غلط بالحساب مال البرنامج مع اليبية، فدوس هاي هنا واقول له اوكي. هسه عندنا قد 3 كي اي بي اس، 4 كي اي بي اس و4 كي اي بي اس كلهن على هاي النقطة. فشكل له فورس، نختار هذا الجوينت، دوس هنا اس اي، نختار اي بي اس، هذا نختار فرونت بلين. نجي اولا هاي القوة في هذا الاتجاه 4 كي اي بي اس. شوف يكون السهم نفس السهم، ما تختلف حسب موقع الرسم على البلين. 4 كي اي بي اس يعني 4000 باوند للقدم، بينما عندنا للأعلى ريفرس هذا اللي جوا 3000 3 كي اي بي اس 3000 باوند للقدم. نمشي الدور لهذا الاتجاه باوعله، انتبه صار بهذا الاتجاه اللي هنا اللي احنا نريده. نعطي مكتوب 4 كي اي بي اس يعني 4000. وقل له اوكي. هسه نجي create mesh و run the study. صار عندنا النهاية. هو راد شنو سترس، بما انه ترس ما ينعوج بس يتحرك من وضعه.